بالبزاف اللي كنتوا تتابعوا فينا، نشكركم بالبزاف. المتابعين حنايا واش نقول لكم، انتم واش تقولوا حنا ça marche، انتم toujours على راس والعين. خوتي كما عودناكم اليوم جبنا لكم امايا 2 اللي خرجت la couleur تاعها الله يبارك شابه بزاف، بدلنا لها la couleur تاعها اللي خرجناها في clair اللي خرجت الله يبارك. la finition هذه حاجة انتم تعرفوها عندنا toujours حنايا la base تاعنا la finition، لا ما كانش la finition ما درنا والو. تبعوني خوتنا خوتي خواتاتي نشرح لكم هذه ال chambre، هذه ال chambre اللي la garde-robe تاعها درنا في الشاطو تاعها كيما يقولوا الوهرنا من القنت للقنت درناه 2 mètres 40، ومن درناه من côté لل côté 2 mètres 30. العلو تاعها اللي فيه 220 واللي خرجت تحفة الله يبارك. درنا لها هنا ب la pierre hêtre، الخزانة تاعها. نبداوكم بالباب الاولى، بسم الله. الباب الاولى اللي درنا فيها 4 les étagères. حنا كي نقولوا 4 les étagères نقولوا 5 طبقات، 1 2 3 4 5. دائما عن اثاث ثقة تلفت خيرك. يلا خاوتي نزيدو نروحو la garde-robe تاعها، la garde-robe تاعها اللي درنا فيها هنايا طاجيره، زدنا لها هنا traîne هنا داخل مخدومة بال multipli، حاجة دير على حساب le bois تاع le hêtre. زدنا لها هنايا tiroir glissant رايه تركيه. خاوتي نزيد نعطيكم ملاحظة، الراية تاعها تركيه، هاي لكم خاوتنا ما تسمع والو تقربيع. نزيدو نروحو للباب ال troisième تاعها، هاي لكم الباب الاول، الباب ال troisième اللي ثاني اللي درنا فيها 4 les étagères. كي نقولوا 4 les étagères نقولوا 5 طبقات، 1 2 3 4 5. تلفت خيرك. يلا خاوتي نزيدو نروحو للبونك تاعها، البونك تاعها ثاني اللي خدمناه ب couleur اللي خرجت شابه بزاف. وحنا على حسب الطلبيات تاع المشاهدين تاعنا واش يحبوا المشاهدين تاعنا la couleur، حنا ان شاء الله نكونوا عند حسن الظن تاعهم. ها البونك تاعها خاوتنا اللي خدمنا له les encadrements كاع bois hêtre، درناه بال antitache في المشوار حاجة شابه، والخدمة ان شاء الله تكون متقونه عندنا. هاي لكم خاوتنا، و toujours les lits تاعها يخرج على حساب la garde-robe. هنا خدمناه بال motif على حساب la garde-robe. ال banc تاعها اللي خرج فيه 1 mètre 60 على 1 mètre 90. كي نقولوا من table de nuit ل table de nuit يخرج لك ب 2 mètres 70. Les lits تاعها يخرج le petit dossier simple على حساب la garde-robe. و la finition خاوتي ما نحكيلكمش. نزيدو نقول لكم هنا les tables de nuit ثاني مخدوم encadrement كاع bois hêtre، درنا له هنا la pierre تاعو على حساب le lit و la garde-robe و les tables de nuit خدمة واحدة. ال tiroir تاعها درناها كبير الله يبارك، هاوليكم خاوتنا finition مخدوم مكمول بكلش. وزيد نعطيكم حاجة هنا خاوتي، درنا لها tiroir secret هاوليكم بالرايه تركيه تانيك اللي خرج الله يبارك. هاي la finition تاعها خاوتنا، واش تشوف la garde-robe تشوف les lits تشوف table de nuit و simple et bon. نزيدو نروحو la coiffeuse تاعها، la coiffeuse تاعها اللي درنا لها هنا فيها بوف، وهنا زدنا لها trois tiroirs. بسم الله، 1 2 3. زدنا لها هذه معاها ثاني تتسيبارا. درنا لها زجاجة complet avec tiroir، toujours مراية تركيه و la finition وحده، l'encadrement تاعها كاع moite، حاجة من نوع الرفيع. خاوتي خواتاتي واش نقول لكم، هذا السعر تاعها درناه في 17800 بالنقل والتركيب على 48 ولاية، وان شاء الله نكونوا حسن الظن تاعكم وحنا رانا ان شاء الله في خدمتكم. خاوتي toujours مسوكلكم في ال parc، ال parc عند اثاث ثقة يبقى toujours 3 مليون، فيه sommier coffret، porte-manteau، matelas D30، زوج مخايل، مسند وبوف تاع الريش، اولو الثاني تشريه ب 5 ملايين عند اثاث ثقة تديه ب 3 مليون برك. خاوتي وان شاء الله تكون عجبتكم هذه ال chambre. واش نقول لكم؟ حنا دائما نقول لكم تابعونا في اليوتيوب في الصفحة، كثروا لنا les j'aime وحنا رانا في الخدمة. سلام. أحبابنا ومتابعينا الكرام، يشرفنا إعلامكم بأن قاعة عرض محل أثاث الثقة متواجدة فقط على مستوى مدينة القليعة بحي كركوبة بالتحديد أمام مخبر تحاليل الدم، وأي محل خارج مدينة القليعة هو مجرد تقليد، نحن الأصل والباقي تقليد.